طب انت شغالين ايه هنا؟ ما شاء الله رايك مشينا الاول حضرتك فين؟ عايز ايه يا عم؟ العربيه دي واحد ما ينفعش، العربيه عطلانه حضرتك بره، وقلب السجاير بجيب لك 30 جنيه. انت عايز ايه يا عم؟ 200 جنيه يا استاذ. بتقول له حاجه امال يعمل لك ايه؟ 200 جنيه واحد؟ امال يديك 100 جنيه؟ طب قلب السجاير راجل عيالك تعبان صحيح. طب ما هو عارف ايه؟ هيجي ولا كده جنيه رصيد يا حاج؟ يا عم ما يولع التليفون. ازاي يا عم انت بتتكلم ليه؟ بكلم الناس اللي شغاله. خلاص اداك اللي فيه نصيب، تتكل على الله. الله، وانت شغال ايه يا ابني انت؟ ايه ده؟ تعالك تعبان صحيح. ازاي يقول لي طب حالي كلم الحاج؟ بس يا مصر هو في ايه؟ انت عايز ايه يا عم؟ حاجه لله حبيبي. ما فيش يا عم خالص. ما فيش ايه يعني؟ طب قول للحاج كلم. قول له كلم الحاج عم. ازيك يا ولد؟ هات السجاير دي بجيبها ب 30 جنيه يا حبيبي. اشتري سجاير بتعلمها. ما ينفعش تديني اللي انا جايبها. ايه الناس دي؟ ايه الناس دي؟ مش عاجباك الناس دي ولا ايه؟ لا مش عاجباني. طب اديني شوف انت بعت بكام النهارده الجمهور اللي تحت من الدور. هات يا بيه، هات يا بيه، انا اللي باخد الفلوس. لا لا لا، هو اللي ما بعرفش. مالي اللي هاخد الفلوس؟ هو اللي بقى ما فيش بيتزاك. اتفضل. لا انا ما ضربتكش. مش هتعرف لا انا مش هعرف اعمل بس يلا اسمه ايه يا رب؟ مش عارف والله. طب انت بتتكلم انت ليه يعني؟ انت شغال معاهم؟ ايه ده؟ ايه ده؟ عايز تاخد 5 جنيه وتمشي؟ 5 جنيه بقى؟ بقول لك انت جايبك ايه ب 30 جنيه؟ ده انا شحات رخم صحيح. ايه شحات رخم ده؟ انت عيل مش متربي صحيح. ايه ده؟ ما يلا يا ابني مشيني يا ابني. هات انت جايبك ايه ب 30 جنيه وما تلاقيش. اه وما يجي 5 جنيه حضرتك. ينفع؟ ايه ده في ايه؟ ايه انت بتعمل ايه يا حاج؟ انت انت بتعمل ايه يا عم؟ تخيل ايه؟ حد كلمك؟ ايه الكاميرا؟